نكمل غير واحد القطعه. انا كنقول لك اللامبالاة ديال هاد محمد السادس. كتشوف ان الازمات اللي نايضه في البلاد، يعني من برلمان اوروبي، من غلاء اسعار، من الازمات المحروقات، من الازمات الخارجية لا مع الجزائر ولا بعض الدول، كتشوفوا ان حتى مجلس وزاري ما قدرش يعقدو، كتشوفوا انه ما قدرش يستدعي يعني شي حد من الحكومة ويجلس يهضر معاه. النشاطات ديالو اللي ولا كيدير شنو هي؟ كيخرج كيصلي قال لك الجمعة، كيخرج كيجلس في سميتو في الدروس الحسنيه وكيهز راسو للسما وكيديه النعاس، وتا الكاميرا الدروس الحسنيه الاخرى ما بقاتش مركزه عليه نص ساعة، والدروس الحسنيه دايزه شفت هو شي 3 ديال الدقائق اللي بان لي ولا كيصورهم بعيد، ولا كيحل عينو كتقرب ليه. انا نقول شي حاجة وقسما بالله العظيم الا حاكم فابور بالله، طالعه عليه القضية رخيصة بالله. لا مجهود ما تيديروش، مجهود ما تيديروش.